هذا الهدف عزيزي هو افضل من الفوز بكاس العالم. اي نعم، هاي مو تحشيش، لا هاي من عندي، انا اشوف افضل من كاس العالم بصراحة. وحيدر قال لي انتم حيدر تفهم، هاي حيدر قال لي قول لهم ترى الهدف افضل من كاس العالم. لا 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 لا، بس دقيقة، انا متاكد انت مزور، انا متاكد انت مزور كاظم، مستحيل 40 سنة. الى كل المشككين وكل الكارهين وكل المقارنين، اخوان بعد انا اعتقد موضوع المقارنة يعني منتهي، مو كريستيانو، لا المقارنة منتهي. واللي يصحون المنتهي ويسموه المنتهي، بشرفك بعمره ال 40 او 41 سنة، اكو انسان يقدر يلعب هاي الكره بهاي الطريقة؟ اكو انسان يقدر يسجل هدف بهاي الطريقة؟ انت جاوبني. قلتوا منتهي، قلتوا يلعب بدوري تعبان، لك اخي حتى لو العب هنا بالشارع ما اقدر اسويها. الله يخلي الرئيس، الله يخليك ويحفظك لنا، والله العظيم ستيرن الدنيا، انت ستيرن الدنيا وانت القائد العام. حياتنا لجورجينا، النظام الغذائي شقاقي، الرجال راجع مستواه بالفورمه. تحياتي كريستيانو رونالدو. انا اهنيك، I love you كريستيانو. دزوا له الفيديو قولوا له سنان يسال عليك.